تدوش دورنا، تدوش، تدوش دورنا، هاي البلاد هنا هي، احنا ولدنا وكلتنا فيها. ليش انكم تهدوه ليش؟ الله اكبر عليكم. إيه، تدوش دورنا. انتم قاعدين بترتكبوا جرائم، وهذه جرائم حرب لازم تتعاقبوا عليها. العراقيب انهدت أكثر من 120 مرة لكنها انبنت، وبالتالي هذول الناس راح تنبنى لهم. انتم الشغل اللي تشتغلوه هذا شغل إجرام، شغل إرهاب، دولة إرهاب انتم.